السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كيما راكم تشوفوا، la recette تاع اليوم les beignets au chocolat، bien sûr شوكولا الوجدان. Donc هاد la recette elle est super bonne، قطنيه، روعه مع الصيف والبحر. Donc عندي هنا كاس تاع الحليب دافي، bien sûr toujours نقول لكم دافيوه. عندنا 8 غرامات خميره الخبز، الحليب 185 غرام، عندنا 35 غرام تاع الزبدة نوزنوها باش ندوبوها، 35 غرام زبدة نوزنوها قبل وندوبوها. كيما شفتوا هنا راني خلطت الماء، plutôt الحليب دافي مع 8 غرامات تاع خميرة الخبز، نخلوها تخمر ونحطوها على جنب. هنا واش راح ندير؟ راح ندير زوج حبيبات ولاد الدجاج وصفار بيضة، زوج حبات ولاد الدجاج و un jaune d'œuf، d'accord؟ Deux œufs entiers et un jaune d'œuf. واش نرمي لها؟ نرمي لها bien sûr نعطرها ب la vanille. البنات اللي يحبوا le zeste d'orange عندهم مخبي في ال congélateur ولا zeste de citron تقدر دير، sinon ما عندكمش ديروا que la vanille. هنايا عندي 40 غرام سكر cristallisé، سكر عادي bien sûr، ونزيدو قريصه الملح، c'est très très important pour باش يخلطوا bien sûr. الملح toujours في عين الشيطان et pour relever le goût. هنا راح ندرب هذا الخليط، السكر et les œufs، bien sûr la vanille، نخلطو كلش بال fouet. اللي ما عندهاش le pétrin تقدر غير بال fouet باليد بركه، كنت درتها déjà sur Facebook في ال live. Donc نخلطو très très bien. واش نزيد لها؟ نزيد لها الزيت. هنا الزيت عندنا 17 غرام تاع الزيت، ونرمو الزبدة اللي كنا ذوبناها، وزناها وذوبناها. Bien sûr ما يخفالكمش que الخميره كي تطلع jamais تلاقيوها، دائما نقولها لكم، jamais تلاقيوها مع حاجة gras، يتسمى الزيت والزبده. Voilà، هنا عندنا 17 غرام تاع الزبده، plutôt تاع الزيت، 17 grammes d'huile، عندي الزبدة الدايبه. نرمي كلش ونخلط كلشي مع بعض. واش راح نحط؟ راني entre-temps، pardon، entre-temps على جنب انا حاطه الفارينه، عندي 450 غرام الفارينه. واش ندير؟ نخلط كلشي مع بعض كيما راكم تشوفوا، نحطوا نصف الكمية تاع la farine. قلت لكم اللي ما عندهاش ال fouet c'est pas la peine، تخلط غير باليد. نحطوا 450 غرام تاع الفارينه، la moitié برك، النصف تاعها، ونخلطوا كلش مع بعض. ومن بعد نزيد، واش نزيد؟ نزيد الخميره اللي كانت طلعت لي. هنا راح نخلط كما يقولوا الخليط مع بعض. البنات كاين بزاف اللي يحبوا في الصيف يوجدوا les beignets، تحبي تدي وليداتك للبحر ولا تكونوا entre famille et tout، c'est pas la peine تحبوا تشرو كيما يقولوا من برا. انا personnellement ما نحبش نشري كلش برا، نحب نوجد الحاجه. تقدروا توجدوا la pâte في الليل، تخلوها تبات، وغد من داك تحلوها، تقطعوها دوائر وقليوها. Voilà، هنا الخميره ديالي، toujours bien sûr نحب نمد لكم les astuces en fait. حطيت الخميره قلت لكم والحليب راهي طلعت لي. ما نخلطش toujours الزيت، حاجة gras ما تلاقيوهاش مع الخميره، تحبط لكم، المفعول تاعها ينقص. Très bien، هنا راني نكمل نخلط ونزيد نرمي هذيك الكمية تاع الفارينه، ولكن نحو قيس زوج مغارف من 450، نحو قيس زوج مغارف باش ندردرو من الفوق، باش كي نخلو la pâte تاعنا ندردرو la farine ونغطوها نخلوها تخمر. Voilà، donc راني حنزيد الكميه، شوفوا كيفاش راهي la pâte، راهي liquide. نكملو نرمو la farine كيما راكم تشوفوا، كيما يقولوا الصورة تهدر بلا ما نكثر الهضره. Donc les beignets، عشاق les beignets اللي يحبوا هاد la pâte هادي يفوغيوها بشوكولا ويحطوها في ال four تقدروا، sinon انا نحب، ما نكذبش عليكم، نحب la pâte ديالي هايديك. هنا راني نقصت قيس deux cuillères باش نسوبودغي غير juste من الفوق، d'accord؟ من 450. Donc قلت لكم انا من عشاق les beignets كي نقليهم. تحبوا تسوبودغيو sucre glace كيما شفتوا في ال début تاع la vidéo، sinon غير تقلوهم، ما تنساوش sucre cristallisé باش يلصق لكم بالخف. يلا هنا راني. La pâte تاعي راني ندرب فيها، نخليها تنعجن à peu près قيس 5 minutes ونخلوها bien sûr تخمر. شوفوا هنايا نحوها bien sûr، ندربها، كنت دربتها قيس 5 minutes باش تولي رطبه. باليد تقدروا تخلطوها غير تعجنوها غير قيس 5 minutes et la pâte تجي هكذا bien collante. البنات قلت لكم هاد la recette والله صدقوني بزاف بنينه. Bien sûr toujours نجيكم ب des recettes ناجحين 100%، ما نحبش نمد لكم n'importe quoi. Voilà donc عندنا la pâte تاعنا كيما راكم تشوفوا. انا واش ندير؟ نحيها bien sûr هايديك. شوفوا جبت le cas هنا، راح ندربها à peu près 5 minutes، يلا باش تجي la pâte à peu près، voilà 5 minutes باش تجي la pâte تجي bien lisse. نكونوا ما ديروش عليا، نكون نعيا من داك، راني عيانه، je suis un peu fatiguée، ما ديروش عليا كي نبدا نهضر. Voilà donc هنا راني ندرب ب le cas، d'accord. هايدي كاني جريت شوية la vidéo، ندربوها ب le cas وباش تكون bien رطبه la pâte، les ingrédients تتجانس. Voilà، pardon، bien sûr دايما نغلط. Voilà انا ولادي يموتوا على les beignets، ما نكذبش عليكم، ما كاش طفل ما يحبش les beignets. راهي ضربت à peu près 5 minutes. واش راح ندير؟ نحيها من les parois، يتسمى من les côtés، ب le coupe-pâte وندردرو هادوك شوية الفرينة اللي نحيتها من 450. Très bien، كيما راكم تشوفوا البنات، يلا une recette très très facile. تقدروا البنات اللي عندها بنيته 13 سنه، 14 سنه، تقدر ديرها، c'est facile. Voilà شوفوا نحيتها من les parois، ندردر شوية فرينه et après نخليها ترتاح في السخانه هذه ساعه، وفي الشتا حتى لساعتين، وكي تكون سخانه شوية برك واحد ساعة ونص. انا شوفوا ما نكذبش عليكم، خليتها ارتاحت ساعة ونص، درت لها papier film كيما راكم تشوفوا، saupoudré un peu de farine، نحطوا ال papier film comme d'habitude. يلا هكذا نديرو الفارينه، اللي تحب دير شوية زيت دير شوية زيت، بصح ديرو كيما راني ندير انا. Très bien، donc نجيب le papier film، نفيلميوها، نغلقوها très très bien، ودوك تشوفوني كيفاش واش راح ندير. Une petite astuce، حاجة خفيفة برك، مع الاخر نتقبها بالموس ثلاث تقابي juste باش ما تتنفخش بزيادة وما يتكلاطناش le papier film، باش تنفسنا la pâte تاعنا كيما راكم تشوفوا. Voilà donc غير براس الموس، واحدة، زوج، ثلاثة. Très bien، نغطوها بالتويلقه ولا ب un torchon ونحطوها de côté. خليتها ترتاح ساعة ونص. Très bien، بعد ما خمرت واش نديرو؟ نحوها bien sûr في le plan de travail ديالنا، نحوها bien sûr. هاوليك toujours انا نحب le coupe-pâte، le coupe-pâte هايل ما يخلي حتى بقايا تاع العجينه. Bien sûr نطموها شويه، نقدروا نديغازيوها ونحلوها ب le rouleau à pâtisserie ولا عود الرشته ولا كاين اللي يقولوا له الحلال. Très bien، نحلو la pâte تاعنا بالطبع والشان ونوجدو. كاين اللي تحب تقطع، شوفوا بالكاس، n'importe quel emporte-pièce، تحبوا بالكاس، تحبوا ببليوره، باي شيء، l'emporte-pièce اللي عندكم ما كاش مشكل. كاين les cerceaux تاع les tartes، كاين des cerceaux اللي ما فيهمش le fond تقطعوا به. المهم شدوا باللي حبيتو العبار. Voilà à peu près قيس 0.5، 5 ملم تاع la dimension تاع la pâte، d'accord. Voilà نحلوها très bien ونقطع ب l'emporte-pièce تاعي. هاوديك 0.5، magnifique، جات روعه. شوفوا هاد la pâte صدقوني خفيفة خفيفة خفيفه، ما شاء الله. اعطوا لولادكم شوية يعاونوكم هكذا باش يحسوا اللي يشاركوا، ولا فرحوا وليداتكم درك قريب les examens ان شاء الله، وما فرحوهم بحاجة اللي يحبوها. و les beignets ما يخفالكمش، ما كاش اللي ما يحبش. Les beignets هاي ليك à peu près 0,5. نخلوها تزيد تخمر pour la deuxième fois، d'accord؟ Pour la deuxième fois نخلوها تخمر ونقلوها directement. البقايا اللي يقعدوا لكم، شوفوا كيفاش طميتها، نحطها de côté، نغطيها ونخليها ترتاح. شوفوا très bien. OK، يلا هنا راني سخنت المقله كيما راكم تشوفوا. راني جريت شوية la vidéo باش ما يجيكمش الملل. وشنو عليكم وعلى مغرفه الحطب؟ Voilà، عندكم مغرفه الحطب، نرمو من الفوق، غير تشوفوهم تنفخت، c'est bon، ونقعدوا نقلبوا فيها، à chaque fois نقلبوا فيها. اللي تحب السكر cristallisé، كيما قلت لكم، sur place من المقله للسكر cristallisé، واللي تحب sucre glace كيما انا راح نديرها باش ما يجونيش trop sucrés، نرفدها بال cumoir ونحطها في ال papier absorbant، تشرب كاع هذيك الزيت. مش حترفد لكم الزيت بزاف parce que العجينة elle est super magnifique، خفيفة بزاف. ننصحكم تحطوا لي التعليق، ما تنسونيش بال j'aime وما تنسونيش بالتعليقات، عاونوني، وال partage باش يلحق كل واحد، و bien sûr abonnez-vous باش يلحقكم الجديد، وتضغطوا على الجرس، d'accord البنات؟ يلا انا نقلي فيهم البنات. Une petite astuce، السكر تاع les beignets، بعد ما نحطوا les beignets من مقلة للسكر لصق لكم، هذاك السكر اللي قعد لكم تحطوه في بليوره وحده يكون فيه الزيت. كي تجو حين ديروا مسكوتشو ولا un gâteau sec ولا اي شيء، ماشي للقهوه، تخلوه للحلوه، d'accord البنات؟ Juste une petite remarque. انا واش نديرو؟ نديرو في بليوره هذاك السكر اللي فيه الزيت تاع les beignets باش ما نرمي والو. نهار نجي ندير موسكوتشو، ندير un gâteau، un cake، نعطرو ب la vanille ونخبيه في البليوره ونجبد منه نوزنو، puisque على بالكم الموسكوتشو ولا كيك فيه الكاع، d'accord البنات؟ C'est tout. Donc انا حطيته في ال papier absorbant، خليته هنايا يتشرب. Bien sûr راني درت حبيبات هنا، خدعتكم، عطيتهم لعبد الله وكوثر، كلاو هاد les beignets هادوما. الله الله، bien sûr وفيفي ما نساوهاش. Donc واش ندير؟ عندي شوكولات الوجدان، عندنا الشوكولات الوجدان، عندنا الكحله، عندنا البيضه، كما راكم تشوفوا، aux noisettes. نفوغيوهم، نتقب عندي les pics تاع les pics chinois، d'accord؟ Voilà، عندي chocolat à tartiner وجدتها، درتها في les poches، درتها في la poche à douille. عندي les pics تاع الشينوا، اللي ما عندهاش دير بتاع الشوا، مطرق تاع الشوا. Voilà، ونعمرها حتى للداخل هكذا، يجيهم كاع قلبو معمر كيما يشوفوهم في الاشهار، في la pub. الدراري يموتوا ولا يشوفوا les donuts، les beignets، يشوفوهم في les dessins animés، donc يحلوها معمرة. عشاق الشوكولا، عمرو وما تبخلوش. Voilà، donc انا نعمرها بالشوكولا ون saupoudrer sucre glace كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله la vidéo راهي عجبتكم، ونتمنى تخلوا لي التعليقات وتقولوا لي يلا نوضوا كامل ديروا هاد la pâte هادي، وجدوها لوليداتكم، قريب les examens، هكذا باش يجتهدوا ويفرحونا وليداتنا ويفرحوكم كامل وليداتكم. نقول لهم بالتوفيق ان شاء الله يا رب العالمين، ربي يقدرنا ويقدرهم وبالكوا عليهم، كما يقولوا ينجحوا كامل ونفرحوا كاملين ان شاء الله يا رب العالمين. Donc moi j'ai décoré ma boîte كيما راكم تشوفوا. خلوا لي تعليقاتكم، قتلوني بال j'aime، ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه. شوفوا كيفاش راح نقطع حبيبه قدامكم معمره بالشوكولا. عشاق الشوكولا واصحاب الريجيم، غير روحوا بالك وتذوقوا وبالك وتشوفوا. Donc نقول لكم شهيتكم في الجنه، وان شاء الله يا ربي نصيبكم في فيديو واحد اخر. ونقول لكم بقاو على خير وخليتكم على خير. سلام، معكم الشيف وسيلة اسماعيلي.